جبنا جبنا من الجزائر. Bonjour. N'attendent pas beaucoup. Rien du tout. Absolument. D'ailleurs, on programme même la journée. Même on a fait. Il est interdit à partir d'aujourd'hui de parler هذه صحة خاصة وهذه صحة عمومية. الصحة الوطنية، la santé nationale، le système de santé national. المواطن جا لهنا يعالج، يروح ل DBK، عن قريب نحلوا le CAC نتاع تيزي وزو يعالج، يروح للبليده يعالج، يروح للجزائر يعالج، اينما حل يعالج، وما فيش فرق بين هذا وهذا. كاين اليات وميكانيزمات رايح نلقاها ورايح نجعلها باش المواطن يعني يلقى روحه عند الخاص ويلقى روحه عند، يعني لازم الفرق نتاع الامكانيات المادية لازم نلقاه، لانه رايحين نمشيو الان la contractualisation. وانا في تيزي وزو نخبر المواطنين تاعنا ونقول لهم بانه حنا يوم 19 هذا القانون رسميا يعقب في المجلس الوطني، القانون هذا 19 هذا، والقانون هذا لما يجي لازم نحضر رواحنا للنمط الجديد للتسيير في نظام الصحة الجزائري ان شاء الله. السؤال الثاني، اسمح لي نقول لك واحد الحاجة، c'est un faux débat à mon sens et je n'ai pas de commentaire.